الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد كله وبك آمنا ولك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وبك آمنا وعليك توكلنا وبك خاصمنا وإليك نبنا وإليك المصير. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والنية. اللهم وفقنا أن نعمل صالحا. اللهم وفقنا أن نعمل صالحا. اللهم وفقنا أن نعمل صالحا. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم لك الحمد وعليك توكلنا يا بديع السماوات والأرض يا فاطر السماوات والأرض يا مجيب الدعوات وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وزلزل أقدامهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم وفرق جمعهم وخرق بنيانهم ودمر ديارهم ومزق أجسامهم ورمل نساءهم ويتم أطفالهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الجهاد والمجاهدين. اللهم انصر المجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك في كل مكان. اللهم انصرهم واحفظهم. اللهم ثبت أقدامهم. اللهم سدد رميهم. اللهم أنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا وافتح لهم فتحا مبينا وافتح لهم فتحا قريبا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في أفغانستان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كشمير. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في العراق. يا بديع السماوات والأرض إنك على كل شيء قدير. يا مجيب الدعوات إنك أنت العزيز الحكيم. إنك أنت الغفور الرحيم. إنك أنت أرحم الراحمين. يا عزيز يا غفار. اللهم انجِ إخواننا المسجونين في كل مكان. اللهم انجِ أخوات المسلمين من سجن الهندوس ومن سجن الأمريكيين. اللهم ائت بهم آمنين سالمين غانمين فاتحين يا رب العالمين. إنك على كل شيء قدير. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا.